أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله. يسألونك عن الأنفال قل الأنفال لله والرسول فاتقوا فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم وأطيعوا الله ورسوله إن كنتم بسم الله الرحمن الرحيم. يسألونك عن الأنفال. قل الأنفال لله والرسول فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم وأطيعوا فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم وأطيعوا الله ورسوله إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا
وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا سبحان الله. وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون. صدق الله